اشتريها لقيته بيقول لي قال ايه ب 120 جنيه. هي ايه اللي ب 120 جنيه؟ قال كيلو الطحينه. بقول له ليه؟ قال لي ده ارخص سعر في السوق يا مدام، لو مش مصدقه روحي لف واسالي. قلت له بس نيفر فور ايفر، ابدا لا ممكن ولا يمكن اشتريها. رحت ب 20 جنيه جايبه سمسم وعامله احلى طحينه. تعالوا بقى بينا نشوف عملنا الطحينه اللي بالسمسم الخطيره الجميله ازاي. عملت نص كيلو طحينه مركزه ب 20 جنيه. يبقى يوريني بتاع السرجه اللي يقول لي قال ايه ب 120 جنيه. يلا بينا لايكات وشير كتير للفيديو، ويلا نشوف عملنا ايه. ولو اول مره بتتابعوني ما تنسوش تعملوا فولو، ويلا تعالوا. وداعا لغلاء التجار عملنا الطحينه الخطيره الجميله الرهيبه اللي هتقلب ريحه الشارع عندك، وجيرانك هيقولوا لك عاملاها ازاي. جبت كوبايه سمسم، انا جبت ب 20 جنيه سمسم، تمام زيهم بالظبط. طلعوا كوبايه، جبت عليهم كوبايه دقيق. حمص يا معلم، اديله تقلبتين يمين في شمال، شمال في يمين، فوق في تحت. يلا طلع الرطوبه منه وندخل بقى على الخلاط. نسيبهم شويه يهدوا، استني يا ست الكل، نهدي الليله شويه ويبقى 100 فل واربع. اوعي يتحرق منك، لو اتحرق منك انا مش مسؤوله. حطيناهم هديوا. نيجي بقى للمطحنه العجيبه الرهيبه السحريه الجهنميه بتاعتنا. حطي اطحن السمسم لو عندك كبه يبقى حطي كله على بعضه، اطحني السمسم وبعدين حطي الدقيق وخففي. بس انا مطحنتي بعافيه شويه. حطينا بقى هنا في الخلاط، المفروض بنحط حبه زيت الاول ونحط عليه السمسم ونحط الدقيق حبه حبه كده، وندي تقليب تمام عشان الخلاط يلف معانا. واحنا شغالين بنلف بنحط الزيت نقطة نقطة معانا عشان يكمل لف ويشتغل، والطحينة تعقد معانا والسمسم يعقد، يبقى معانا طحينة عجيبة رهيبة جميلة. بصوا ما شاء الله تبارك الله، ب20 جنيه عملت كيلو الا ربع طحينة. ولا يقول لي قال ايه 120 عفريت لما يركبوها ان شاء الله، بس عادي يعني. هو ده التجار الله يسامحهم. حطيت بقى خلطتها وحطيت حاجتها في الخلاط، وهعمل لهم طحينه مركزه يشتغلوا منها في البيت ويطلعوا منها كل حاجه. ادي يا معلم تقليبه يمين في شمال. بصوا ما شاء الله، نص كيلو طحينه خام وربع كيلو او طبق كامل طحينه عاديه وطحينه مخففه ب1000 هنا.